السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم خالد حسين. اليوم جبت لكم أجمل برنامج تصوير الشاشة على اندرويد بدون root وهو مجاني. برنامج هذا تشوفونه قدامكم، هذا برنامج، هذا هو اسمه Recorded Free. هذا برنامج موجود على سوق بلاي، تقدر تحمله ان شاء الله، طلع بال description. ويا نسخة ثانية، هذا النسخة الثانية، هذا نقدر تثبت هذا البرنامج هم، هذا يعني تثبتهن ويشتغل عندك 100%. وأنا استخدم اثنيناتهم الموجودين. هذا، آسف، جهازي شوية يعلق. هذا برنامج استخدمه و ذني اثنيناتنا استخدمهن للتصوير، وبس هذا شوية أفضل من بوديني. وكل هذا كان هذي، والشرح طلعت بال description. وأي سؤال تحطوه، كتبوه ب comment وأنا خادم لكم. فكل هذا عندي، لا تنسون like واشتراك بالقناة. كان معكم أخوكم علي.